السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم فيديو جديد في قناة نور الدين، واللي هو تحديث Clash of Clans. هاي الواجهة الجديدة ل Clash of Clans لعيد الهالوين. راح اشوفكم راح يكون هو مقطعين، مقطع بهاي قريتي ومقطع بقريتي الثانية. شوفوا قدامكم هنا شنو الجديد. تروحون اعدادات، الاخبار، هالوين، ساعة تقوم بتعزيز مصانع مقابل جوهرة واحدة. يعني شلون؟ شوف هذا هسه ما جوهر، مثل ما قدامكم هنا جوهرة واحدة. اسرعها هاي لعيونكم، ولو انا محتاج اعمل افتح العامل الرابع، بس هاي لعيونكم وسرعناه قدامكم جوهرة واحدة. الشي الثاني واللي راح يصدمكم هسه اشوفكم اياه، عند اروح لقريتي الثانية وارجع، اروح لقريتي الثانية وارجع لكم. يلا برب. ورجعنا لكم، بهاي قريتي الثانية، قرية لا بأس بها، لكن شوف الغريب، الفطر تغير شكله، الشجرة تغير شكله، شوف الاشكال عليها هنا ايضا، وعندك هنا، عندك ايضا هنا وهنا هنا. هذا هو الشيء الغريب الثاني. طبعا هذا التحديث قبل لا ينزل التحديث المنتظر يوم السبت، هذا نزلوه هسه، ما صار له هواية، نزلت الواجهية وغيرها. ايش راح يبقى لنا؟ يبقى لنا هو التحديث الكبير اللي باقي له باكر وعقبه. اتمنى يعجبكم الفيديو، لا تنسون لايك اشتراك، ومع السلامة.